لماذا؟ تعرفون لماذا؟ لأن الله حين خلق الإنسان لم يخلقه آدم وحده، ولم يجعله حواء برأسها، إنما خلق الإنسان آدم وحواء جميعا. هذا هو الإنسان. إذا تكلمنا عن إنسان لا نعني الذكر ولا نعني الأنثى، نعني ماذا؟ الذكر والأنثى. وهذه لغة القرآن وهذه لغة القرآن. هذا هو الإنسان. إذا تكلمت عن أي تكامل إنساني لا بد أن يسلك طريقه عبر ماذا؟ عبر الآخر، الآخر الجنسي ضمن النوع الواحد. الذين يخفقون، بعض الناس يعتقلون أيها الإخوة في فترة المراهقة لأسباب لن نطيل لأنها نظرية طويلة جدا. في فترة المراهقة يعلقون أيها الإخوة في التماهي وفي مواصلة الجنس ذاته، فتى مع فتى وفتاة مع فتى. للأسف هذا يخفق إنسانيا، ليس فقط جنسيا، يخفق إنسانيا، وتبقى شخصيته غير ناضجة وغير متزنة وغير مكتملة، مطبوعة بطابع عدم الاكتمال باستمرار للأسف الشديد. لماذا؟ لأنك كرجل ترى في الرجال جميعا في كل العالم أمثالا لك. لا يمكن أنا أن أرى في الرجل آخر، انتبهوا، أنا أرى مثلا لي، صورة معدلة لي، لكن أرى في الأنثى الآخر، الآخر النوعي، وهي ترى في الرجل الآخر النوعي. ولا يمكن أن يحدث التكامل إلا إيه؟ إلا مع الآخر. رجل مع امرأة، امرأة مع رجل، ليس امرأة مع امرأة ولا رجل مع رجل. ولذلك حين تستنفذ البشرية أيها الإخوة قدرتها وإمكاناتها على أن تحقق هذا التكامل الإنساني، النبي يقول يكتفي الرجال بالرجال والنساء بالنساء إلى آخره، يكون الله تبارك وتعالى قد تأذن بطيب ساطع هذا الوجود البشري. انتهى خلاص، اقتربتم من النهاية، لم تعودوا صالحين، كففتم أن تكونوا بشرا أناسا إنسانا، يعني انتهى. إذن فلينتهي كل شيء. بدأنا للأسف هذا المشروع وهذا المشوار المنحط التدهوري، مشوار الاكتفاء للأسف، وهذا حيف وجفاء لإنسانيتنا، لإمكانية تكاملنا كإنسان. طيب، فالله